سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا مره اخرى. فرحانه بزاف اللي تلاقيت معكم في هاد لا فيديو هادي جديده واللي فيها غادي نهضر على لا نوفيل غام ديال اوريفلام. فو سافي كو سي اون مارك كو جادور، اون مارك اللي كنستعملها ديما دونك جيتي تري كونطونط انني نتيستي معكم لا غام جديده ديال اوريفلام اون كولور. لا غام جي روسو يا ان بتي مومون دونك جي اتوندو انه تكون لا غام كامله مجموعه باسكو بحال قلتو جاتني مفرقه اون بيتيت بارتي في الاول و اون بيتيت بارتي في الثاني. دونك جي اتوندو انني يكون عندي كلشي لي برودوي باش غادي نتيستيهم معكم. دونك جي في هاد لو لوك هذا غنعطيكم او فور ا ميزور الراي ديالي في هاد لا غام هادي. دونك لا غام غادي تلقاوها في الكاتالوج ديال شهر 8 وشهر 9. دونك شهر 9 اللي هو دابا. بلا ما نخليكم مازال كتزيدوا تسناو، ليتس جو. دونك غادي نبدا، غادي نوريكم ديجا لا كومبوزيسيون ديال لو باك اللي وصلني من عند اوريفلام واللي باقا فريمون ما درتش لكم حتى الانبوكسين ديالو في اسمومون سي ملي كنفيلمي. باقي ما درتش الانبوكسين في انستغرام، فريمون الوقت ما كاينش. دونك لا بوكس بحال هكا فيها 3 د البواطات. اون بواط فيها 18 روج ا ليفر، 4 كريون دوبل امبو و هذا سي ان ماسكارا. لو باكاجين ديال لي روج ا ليفر كله كيف دونك غادي نتيستيو هادشي مع بعضياتنا. اي ابري با جو ديري سكو جون بونس لي تانت اللي عجبوني. بيان سور يوغا دي تانت اللي ما غيجوش معايا باسكو جو سوي تري برونزي. الوغ هنا عندنا لو ماسكارا بيغليش اللي داير بحال هكا. اي جي هنايا 4 د لي كريون كوم جو فوز دي، 4 د لي كريون اون فا دير 8 لان واحد كل واحد فيه جوج. دونك كاين هاد لو بلو هذا اللي فيه البلو كلير والبلو فونسي، عندك هذا اللي فيه دوري اي مارون، هنا دو فير اوسي، اي هنا نوار اي بلون. هادشي اللي كاين في لا بواط. اي بور لا فيديو جافي دوموندي اوسي لو ريست ديال لا غام. هنا جي 4 د لي تانت ديال لي فون دو تان. جو بونس كو هادو هما لي تانت اللي كاينين. دونك كاين هنا لايت بورسلين، ناتشورال بيج، warm ivory et dark beige. Pour ma part je pense que dark beige هو اللي غادي يجيني parce que je suis hyper bronzée. 3 ديال لي تانت si je me trompe pas. كنشوف 3 ديال لي تانت ديال لا بودر qui se présente comme ça. le porcelaine واش light porcelaine je sais pas. Dark beige, medium beige, ouais, un beige et light, voilà, medium beige. Il faut savoir que les teintes les poudres en général qui est foncé ou le fond de teint. Donc c'est normal ni tu fais une poudre la couleur ديالها شويه claire وكتبان لكم هي بحال زعما ما غاديش تجي معاكم. sachez que راه دو توت فاصون غادي تغلق لا كولور ديالها. دونك دو كو il faut prendre une teinte, il faut prendre en considération في لا teinte ديالكم اللي غادي تختاروا بلا لا teinte كتفونسا شي شويه. دي teinte ديال لونتي سيرن جو بونس كو جون لي هنا 2. عندنا هاد لا teinte بحال هكا اللي جو بونس هادي غتجي معايا. دونك هادي سي لا teinte ناتشورال بيج اي light ivory. هذه غادي تكون un peu plus clair. effectivement c'est une couleur un peu plus claire. alors هنا عندنا دي كولور ديال لي فيرني. مو انا جي تيستي واحد كنت درتو شحال هادي واحد 3 4 جور دابا. لا توني اي تري بيان ما كيتقشرش رابيدمون. on a déjà هاد لا كولور هادي بيرلي بينك. هادي سي لا تانت ديزل جولد. on a un joli bordeaux اللي qui s'appelle burgundy chocolate. on a هاد لا تانت هادي اللي سي ان j'adore moi هاد لي تانت هادو ce sont mes préférés. ice cream beige. on a هاد لا تانت هادي اللي سميتها ميلو موف. هاد لا تانت هادي اللي سميتها بينك ليلا. ان بوردو ان بو بلو كلير اي ساتيني سيت فوا اللي سميتو تشيري بورغاندي. عندنا هنايا كاندي لافندر. انا واحد لو بيتي كوراي كي سابيل سوفت بينك. في لي تانت اللي تيعجبوني يا هنا تيستي نيود. ان بوردو تري فونسي. سي با ان نوار. هذا يقدر يبان لكم نوار في لا كاميرا مي سي با ان نوار، سي ان بوردو تري فونسي. جادور مو هاد لي كولور في البرد. ديب بلان. اي فينالمون اي لا ديرنيير تانت اللي عندي اللي هي هاد لو روج ان بو كوراي سميتو لوش كورال. لا غادي نسالي لا غام بواحد لي دو بلوش. دونك هنا كاين ان بلوش سميتو كول بينك اللي داير بحال هكا.
لا كولور ديالو فوالا ما كتبانش لا كولور مزيان باردون فوالا لا كتبان شويه لا كولور ان بو ميو ميم سي سي با فريمون صا في الكاميرا اي اون هاد لا كولور اللي سميتها كورال بينك اللي دايره بحال هكا. Elle est un peu plus foncée que l'autre. Pour moi, par un radis qu'on a dit, on passe tout de suite au test. Je vais commencer déjà par une base. Comme je une base de la gamme Hadi, je vais mettre ma base préférée du moment. Il y a la matifiante de PB Cosmetics. La couleur Casben, je suis foncée, mais je sais pas. On a dit une chouffe. Elle a l'air pas mal. ما عرفتش واش غادي يتوكسيدا ولا لا مي جو بونس كو لا كولور اي با دو تو مال بون سي با غراف. غادي ندير ان برونزور او كاو ما جاتش معايا لا كولور باش نغاترابي لو كو الا جاني كلير باسكو ان سو مومون جي فريمون ان بروبليم دو تانت في لي فون دو تان ديالي. عندي غير واحد اللي كيجيني واللي هو ما عرفتش شنو هو اللي هو هذا ديال غيرلان. en fait c'est terracotta jolitin ديال غيرلان en teinte foncée dark ديال بحال هكا. هذا كيجيني مزيان et en plus فيه un SPF donc ça m'arrange. donc غادي نشوف بعدا لا كوفرونس ديال هذا لو فون دو تان كيفاش دايره. alors d'office كيبان ليا بلا سي une couvrance moyenne. بعد ما استعملتوها نتوما كتشوفوا دابا en fait c'est une couvrance légère à moyenne, c'est pas une couvrance moyenne à haute. donc هذا c'est un fond de teint اللي غيدوز لكم tous les jours parce que on sait très bien que les fonds de teint اللي كيكونوا فيهم la couvrance طالعه ما كيصلحوش tous les jours لان il faut savoir que كيسدوا المسام كلهم ديال الوجه دونك ما كيخليوش الوجه حتى يتنفس دونك ما يمكنناش نديرهم كل نهار. هذا c'est le genre de fond de teint qui est adapté pour tous les jours. après si نتوما كيعجبكم تيوتيليزيو ان فون دو تان اللي هو دون كوفرونس طالعه سي با فورسيمون ان فون دو تان اللي غادي يعجبكم مي كوم موا باغ اكزومبل moi c'est un fond de teint qui va m'aller pour tous les jours donc moi personnellement je le valide. غادي ناخذ l'anti cerne اللي qui se présente comme ça donc غادي ندير نديرو في لي سيرن ديالي. j'avoue que انا les anti cernes en stick c'est pas mes préférés parce que généralement كيكونوا ما كيتستامباوش بالزربه. je parle pas de tous les anti-cernes mais généralement c'est ça le problème ديال les anti-cernes اللي كيكونوا en stick. et on va voir wesh c'est le cas pour هذا حتى هو. donc je vais essayer de faire des points de lumière حتى هو تما et غادي ناخذ le beauty blender et je vais essayer d'estomper. alors vraiment كيتستامبا بالزربه. regardez en 2 بالزربه. انا نعاود ندير معكم هاد البلاصه هادي وغنحاول ما نقطعش باش يبان لكم لو طون اللي استامبيت فيه. انا جو سوي با اون رالونتي راه انا اللي كندير بحال هكا دابا فريمون كيتستامبا بالزربه. مي ابري لا كوفرونس ديالو حتى هو بحال فون دو تان سي با اون كوفرونس تري اوت. البنات اللي عندهم لي سيرن بزاف واللي كيديروا دي زانتي سيرن اللي كيكونوا لا كوفرونس ديالهم اوت بزاف هذا سي با فريمون ان انتي سيرن اللي غادي يكون بوغو. مي بور موا باغ اكزومبل سا فا حيت ان سو مومون ما عنديش لي سيرن بزاف دونك je pense que c'est un anti-cerne que j'aime beaucoup parce que اول حاجه ما كيدخلش في لي ريدول بالزربه alors que vraiment j'ai des anti-cernes de très grande marque je peux très bien le dire de très grande marque اللي كيدخلوا في لي ريدول بالزربه فريمون بالزربه باقي كاع ما وصلتي للعين الاخرى باش تستامبيها هو داخل ديجا في لي ريدول. et je pense que c'est dû à هذا la texture ديالو علاش ما كيدخلش في لي ريدول. donc غادي نونيفي فوق من عيني aussi parce que j'ai pas de base pour les paupières et que هذا بان ليا la texture ديالو غادي يجي مزيان
pour les yeux, pour une base des yeux. Et je vous avoue que قتلني السهل ما يمكنش. là غادي ندوز la poudre. donc كيف قلت قبيله غادي نشوف dark beige parce que il y a normalement la couleur la plus foncée. elle est comme ça. غناخذ le pinceau habituel ديالي ديال la poudre وغادي نبودري بها. donc je vais commencer déjà تحت من عينيا. et vraiment j'ai pas besoin de réestomper هادشي تحت من عيني. c'est un truc de fou. et elle est fine, c'est pas une poudre تقيله. et d'après ce que je vois elle ajoute un peu de couvrance. je sais pas واش غيبان لكم ولا لا, mais elle ajoute un peu de couvrance, c'est-à-dire que هي ou le fond de teint on peut avoir une bonne couvrance moyenne. franchement j'aime bien le teint pour le moment. la gamme ما فيهاش un bronzer, mais pour ma part غادي ندير le bronzer باش ما نبقاش نبان بحال هكا بيضه في الكاميرا. غادي ناخذ لو بلوش ديال لا كوليكسيون اللي قلت لكم انا غادي ناخذ لا كولور كورال بينك. جو سي با سكيل فو باسكو باقي ما جربت والو انا من هاد لا غام هادي. اي درت بزاف. moi je pensais pas qu'il était aussi pigmenté, mais c'est pas grave. البلاش كيتاستومبا مع الوقت دونك ماشي مشكل. un autre produit واللي هما هاد الاقلام هادو. alors اول حاجه غادي ندير غادي ناخذ هاد لو مارون هذا وغادي نحاول ندير ان بوتي سموكي ا سو نيفو لا. غادي ناخذ ان بانسو باش غنستومبي بالزربه قبل ما ينشف ليا le produit. ensuite غادي ناخذ لو بلوش اللي خدمت به قبيله et غادي نخلي juste le même pinceau et غادي نديرو comme phare de transition et en même temps estomper به les bords ديال le marron اللي درت قلم. ensuite غادي ناخذ هنايا لو لاينر ديال اوريفلام. هادي سي لا غام نورمال, هادي لا غام دو وان اللي ديجا كاينه عندهم, سي با لا غام القديمه. وغادي نحاول ندير ان بوتي لاينر et غادي ناخذ لو كريون اللي فيه لي دو فير et غادي ندير لو فير لو بلو فونسي في لا ميوكوز. غادي ناخذ واحد لو برودوي اللي فريمون كيعجبني بزاف ديال اوريفلام واللي هو هاد لو كريون هذا تا هو سي ان كريون ديال لا غام دو وان اللي داير بحال هكا. دونك هذا سي ان كريون غليظ ريتراكتابل et كتقدروا ديروه بليزيور زوتيليزاسيون. ريغاردي لانتونسيتي اللي فيه ولا لوميير اللي كيعطي. انا كنديرو جينيرالمون في لو كوين انترن ديال مي يو et c'est ce que je vais faire دابا نيت. ندوز لو ماسكارا. دونك لو ماسكارا بيغليش اللي كي سو بريزونط كوم سا. يلا غادي نحلو معاكم, فريمون عمري ما جربتو et غادي نشوفو اسكو كيعطي ان فوليوم زوين او با. بروس ديالو دي بيكو اون بلاستيك باردون دايره بحال هكا. جيم بيان هاد لو جونغ دي بروس بحال هكا حيت كيجبدو مزيان لي سيل, مي اون فيرا اسكو سي لو كا. الوغ بدا لا سونساسيون كيبان كيجر لي سيل كتحسي بهم كيشدهم. وي باقي حتى ما كملتش لا بروميير كوش. ouais, j'adore. Dis que la première couche, c'est une blague. J'adore. Waouh, j'adore. Je suis contente. Regardez le résultat. J'adore. اخر حاجه بقات لينا وهي لي روج اليغ. شي حاجه نبيله وانا كنتسنى باش نتيستيها. حنا انا غادي نسواتشي لكم كلشي لي تانت. Même si je sais que avec ma couleur de teint ما غاديش يجيو معايا كلشي لي تانت, mais c'est pas grave, غير باش تشوفوا un peu le rendu كيفاش كيعطي. دونك غادي نحاول نقربكم شي شويه ليا وغادي نتيستيو لي تانت كاملين. alors je vois qu'il y a 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ديال لي نيود déjà, ce qui va plaire à beaucoup de gens. donc en gros كاينين هادو كلهم دي نيود. donc je vais commencer déjà par la teinte Milky Honey peach nude اللي دايره بحال هكا. هادي جو بونس كو سي اون كولور كي مو فا ان بو ميو كو الاولى. blush nude
vintage mauve qui se présente comme ça. Et je pense que d'abord, à partir de maintenant, les couleurs parce que plus c'est foncé, plus qu'il j'y mets un an, je trouve, à mon goût. Rosy pink, cinnamon beige, les nudes كاملين اللي دازو c'est mon préféré. Je pense que c'est celui اللي غادي نخليه نديرو في التالي. Rose top اللي داير بحال هكا. Je trouve que c'est un nude marronné hyper joli. دابا غادي ندوز لا تانت اللي حتى هي كنعتبرها من لي نيود اللي دايره بحال هكا. دونك هذه سي لا تانت punch pink. Je passe à la couleur bright pink. Warm rouge. Bright fuchsia. Clover lilac qui se présente comme ça. Personnellement, j'adore cette couleur. La couleur Ruby Red. Le Deep Red. La couleur Grape Purple. L'avant-dernière teinte qui est Wine Burgundy. Et la dernière teinte, c'est la couleur Purple Berry. Donc voilà البنات كانت هذه لو سواتش ديال لي 18 تانت ديال لو روج à lèvres en color ديال Oriflame qui se présente comme ça. Donc moi mon avis en général على هاد لا gamme هادي c'est que c'est une gamme فيها des couleurs زوينين بزاف, vraiment زوينين بزاف. En fait انايا j'étais assez surprise parce que les nudes pas mal جاوني فريمون زوينين, ماشي كيف ما توقعت, ما غاديش يجيو معايا. دايوغ في هاد لا غام هادي لا بارتيكولاريتي ديالها هي انها سي اون غام اللي كتجي مع كلشي لي كارناسيون. جي بيان فو سا, انا جوست لا بروميير كولور اللي ما جاتش معايا هي اللي ما عجبتنيش, مي لي نود كاملين اللي موراهم فرانشمون سي فريمون بورطابل بور موا. نقدر نلبسو مع ان ماكياج ملي يكون فريمون ان ماكياج مشارجي اي تو. Sinon, pour les teintes foncées, moi, c'est mon kiff, j'adore, vous savez, c'est un monde à part pour moi, j'adore. Donc, pour les autres produits, franchement, d'abord, ça fait un moment que Anelabsa, le fond de teint et tout, je trouve qu'il vieillit bien, qu'il se matche bien avec les autres produits et tout. Même à la base, il est très très bien. Il n'a pas bougé, واخا من قبيله وانا تنعرق لان كاين فريمون صهد, واخا طالقه لو فونتيلاتور فريمون كاين صهد. Les crayons je trouve qu'ils sont très bien. J'étais assez surprise فاش تفوندا لي هادشي هذا بزربه, ما لقيتش مشكله. Mascara c'est un vrai coup de cœur, vraiment c'est un vrai coup de cœur. Donc franchement c'est une gamme اللي je vous recommande انكم تيستيوها, لان c'est une gamme de toute façon اللي ما غالياش بزاف. فوالا البنات, نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم, تكونوا خديتوا فكره على لا غام اون كولور جديده ديال اوريفلام. اي بارطاجيو معايا شنو هما لي برودوي ديالها اللي عجبوكم, شنو هما لي برودوي اللي ما عجبوكمش بزاف. غادي نتسنى هادشي كله في لي كومونتير ديالكم. من هنا لا بروشين فيديو, جو vous fais d'énormes bisous. Prenez soin de vous. Ciao.